وحده راهي تعاني من الشعر الجاف والمحروق، جبت لكم الماسك اللي يحل لكم جميع المشاكل. الماسك هذا راح يفيدكم بزاف يا البنات، يساعدكم على ترطيب الشعر وكذلك تقوية نتاعو، ويعالج الحروق من الجذور. نحتاج فيه 3 ملاعق من إكليل الجبل، ونحتاج ملعقة واحدة من القرنفل، ونضيف عليه كاس ماء ونخليه يغلي يا البنات حتى تشوفوه شد الغلية من 10 دقائق إلى ربع ساعة. ثم نصفي هذاك الخليط ونخليوه يبرد يا البنات. بعد ما يبرد الخليط نتاعنا اللي كنا خليناه يغلي déjà وصفيناه، نضيف عليه 3 ملاعق من النشاء. نخلط هذيك النشا مع هذاك الخليط نتاعنا مليح، من بعد نروح نحطوه فوق النار حتى يولي متماسك معكم شغل كريمة، ثم نطفو عليه ونخليوه يبرد شوية. كي يبرد الخليط نتاعنا نضيفو عليه ملعقة من زيت الزيتون، وكذلك نضيفو عليه ملعقة من زيت جوز الهند أو أي زيت عندكم تحبوا تضيفوها ضيفوها. أنا هنا كنت زدت له ملعقة من ماسك تاع الشعر، كما تقدروا تزيدوا له نتوما إذا حبيتوا، ما كانش عندكم الماسك هذا ولا أي ماسك متوفر عندكم، زيدوا له شوية من بلسم الشعر، ونخلطوا الخليط حتى يولي متجانس معانا، يولي كلي كريمة. خلوه يبرد يا البنات، ونجيبو علبة هكا تاع الزجاج، من الأحسن تكون زجاج، ونحفظوا الخليط في ثلاجة ونستخدموه من مرة إلى مرتين في الأسبوع. جربوه يا البنات ورجعوا لي الخبر، راح تشوفوا نتيجة جد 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 فعالة.